من هذا الخلف عبار الرقبة بقى droite، ما قطعناش، يعني خدينا الطول اللي بغينا. هذا الامام كيف كتشوفوا اللي هو هذا ال col ديالنا. يلا حطيه. قد الامام كيف كتشوفوا voilà، قلنا حتى الطول اللي بغينا. هذه الكرانه اللي غادي نحطوا عليها ال col. يلا المقص البنات، يلا ماشي صفرا لا ليمونيه. هذه البطانة كيف كتشوفوا استنسخناها من ال patron. voilà غنفصلوها حتى هي. وال col كي شفتوا هاد الجهة هي اللي مسدودة، يعني هنا الثوب غادي نفصلوه على جوج المرات بهاد الطريقة، لان قلنا حتى هو مبطن، غادي نفصلوه على جوج المرات. هاد الجهة هي اللي مضوبله، غادي نحطوها بهاد الطريقة. حطي حبيبه مزيان voilà هكا، وغادي نفصلوه على جوج المرات. ودائما خاصنا نكرانيو باش نعرفوا فين نحطو. ها هي الكرانه كيف كتشوفوا فين، شفتوها واضح. وما نساوش الكرانه ديال الامام، ها بلاصة ال col، وهذه الكرانه باش نعرفوا فين نحط، فين نتنيو ال col ديالنا. هنا الكرانه مع الكرانه، شفتيها هذه مع هذا كيعطي هذا الشكل. هنا غادي نديرو ليه الحزام. هنا كتبقى طريقه ديال الخياطة. هذا ال col الفوقاني اللي هو الطير، ها هو على جوج، شفتوا يعني على جوج، على جوج. هذه البطانة، شدي معايا حبيبه نديرو البطانة. voilà هذه البطانة كيف كتشوفوا معنا، ها هي البطانة. شدي هذه البطانة اللي هذه البطانة ديال ال col. ها كتبقى طريقه ديال الخياطة التتمة ديالو.